واصرف عنا بفضلك شر ما قضيت وقنا واصرف عنا بفضلك شر ما قضيت سبحانك تقضي ولا يقضى عليك سبحانك تقضي ولا يقضى عليك تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت فلك الحمد يا ربنا على ما أنعمت به علينا وأوليت اللهم يا واصل المنقطعين صلنا إليك اللهم يا واصل المنقطعين صلنا إليك صلنا إليك يا الله صلنا إليك يا الله يا الله يا الله اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا اللهم اجعل القرآن الكريم ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وأحزاننا وتوسعة لأرزاقنا اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وعلمنا منه ما جهلنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين برحمتك يا عزيز يا رحيم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. जज़ाकल्लाह भी तमाम अहबाब की तशरीफ